انا بدي اسالك سؤال. تفضلي. ندمان انك اتجوزتني؟ الحاج مو يعني ندمان او شيء، ولكن عم تضايقني شغلات انه زودين انت علي كثير، ولما عم امشي بالشارع الناس ما عم تقول لي ابو خضر، عم تقول لي ابو بدر من تصرفاتك وعمايلك، عرفتي؟ انت يا ابو خضر، انت تعصبني وانا تعرفني عصبيه، وانت تنرفزني وتخليني اعصب. ام خضير، انا من خذيتك، من تجوزنا ثاني نهار معصبه، هذا اليوم حياتي ما صرت رايقه ومبسوطه. هذا العذر منك مو مني، العصبيه منك انت مو مني، انا ما لي علاقه. بعدين خف ايدك شوي، عيب، اول مره اشوف مره تضرب زلمتها، ما بغيرك ها، بس انت تضربين زلمتك، ما بمره تمد على رجلها. صحيح انا عصبيه يا ابو خضر، بس انا ما احب العوج. مو لك خيو، قوم شوفه بالحفارة، صار 10 ايام يدق اذا انه عم يحفر بير كان حس خلاص.